نسمعش مرة مرة غير ديك السير، مرة مرة غير ديك السير بغيت نسمعها، كتعجبني. ملي كنمشي لكازا كنسمع ديك السير، انا بيدي كنبغي نجري. سير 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 سير. سير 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 كاسوجي. المهم اخوتي، صباح الخير، كي صبحتوا بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم كما تشوفوا ان شاء الله اليوم الاربعاء ان شاء الله. اليوم ان شاء الله قررت ندير فيديو، لانني كنت درت فيديو ديال الصبليون بينو وبين الصبليون ما قديتش نحطو خوتي، قسما بالله خوتي الا صراحة كل رميت هذاك الفيديو صراحه، ولكن ما قدرتش نرميه، لانني انا كنت في واحد الحالة هستيريه معصبة بزاف اخوتي. تعصبت في هذاك الماتش بزاف، ما فرحت حتى الاخر، ولكن الحمد لله من مورا صافي كانت. المهم دازت عندي واحد الوقت شوية عيانه وداكشي، وجا فاش جا الماتش ديال البرتغال كنت مازال عيانه، ما قدرتش ندير فيديو. واليوم ان شاء الله الحمد لله على كل حال. سميتو دابا ان شاء الله اليوم بيت ان شاء الله ندير هذا الفيديو باش بقى الذكرى ديالي ونتفكرت انايا وداكشي، لانني انا داكشي اللي كنت عشتو في الصغر في 86 فاش كنت صغيرة خوتي، عشتو بقى لي مرسخ لي في الدماغ ديالي، وتنشوف سميتو داكشي اللي مرينا منه وداكشي فرحنا وفي الاخير تقرحنا ماشي مشكل، ولكن دابا بقينا فرحنا. وصراحة سميتو جميع الدول العربية والعالم كله فرح لينا. ولكن اخوتي كما تشوفوا اليوم جيت درت هذا الفيديو خصيصا، الله يجازيكم بخير، كملوا الفيديو حتى الاخر واسمعوا مزيان اش بغيت نقول لكم. كما تشوفوا اليوم بما ان المباراة ديال بيننا وبين فرنسا، المنتخب المغربي مع المنتخب الفرنسي، اليوم ان شاء الله الا ربحت يا ربي يا ربي يا ربي الا ربحت المنتخب، بغيت ندير واحد القصريه ديال التريد. والله العظيم اخوتي الا شريت واحد الفروج البارح، قسما بالله راه هو يمخشي في الفريغو بلدي، شريته بلدي وريشتو، قلت ليه جيب لي فروج، ولكن نسيت ما قلت ليه جيبوا لي خضر حي شي خضر، ما قلت ليه نسيت ما قلت ليه جيب لي، باش نجيبو بنصبغو، وبغيت ندير ليه ديك الالوان ديال الفرنسيين ياك، وبنشدو وبنتفنن عليه، تندبحو بشوية وبغيت نقية وبغيت تندير عليه واحد القصريه يا خوتي ديال التريد. واخا انا الدراري ما سميتو ما تياكلوش ليا التريد ولا عرفت التريد بزاف، انا ما تنديروش لحقاش ما تياكلوش ليا الدراري، ولكن اليوم كما تشوفوا ان شاء الله غادي ندير التريد يا ربي تربح وتثبت لينا المراد ديالنا. اي هادي يا سيدي ربي، غير هادي غير هادي سيدي ربي يدوز ونقولوا لك بغينا الكاسه سيدي ربي. المهم كما تشوفوا خوتي بغيت ان شاء الله الحلم ديالي يتحقق، سميتو لانني انا تجيني غير على بلادي وتجيني غير على سميتو على الدين ديال الاسلام ديالي. ولكن اخوتي انا بغيت نوصل واحد الرسالة للجمهور اللي كاين في سميتو في قطر اللي غادي يشجعوا خوتي، بغيتهم ما يسكتوش بكلمه لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. ولكن نردوا واحد الحساب بيننا وبين الرئيس ديال فرنسا، راه حاضر راه حاضر، راه انا هزت تقفقيف وخايف منه وما كتجيك شي، ولكن خوتي حنا بغينا نردوا ليه هذيك الاهانة اللي هان الرسول صلى الله عليه وسلم، بغينا نردوها ليه. الله يجازيك اختي، انت قاعدة تتفرجي من دارك من سميتو سميتو ما تتفرجيش، دوري دارك النهار كامل اليوم قولي لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. اللي في القهوة يقول لا اله الا الله محمد رسول الله، ديك الغوت اللي تتغوت ودوك الكراسات تشيروا ويقولوا لا اله الا الله محمد رسول الله. المهم حنا راضين بالنتيجة كيف ما كانت، ولكن في هادي يا سيدي ربي، غير هادي يا سيدي ربي، غير هادي، غير هادي، غير هادي يا سيدي ربي، من نردو الصرف. بغينا دينا الصرف ديال حبينا بيا 6 مليون ديال 85، ردينا الصرف ديال سميتو بينو وبين البرتغال، وحنا بقات لنا فرنسا. سيدي ربي، الله سيدي ربي، راه ما تسرطاتش ليهم، ما تسرطاتش ليهم. غير هادي سيدي ربي، غير هادي. يا ربي، يا ربي، الا كانت شي مورات، يا ربي الا كانت شي ملائكة مازال هذوك ما تسمع منهم. اما حنا الكبار ما بقات تغفل لينا حتى شي حاجه. يا ربي تسمح لي يا سيدي ربي، غير هادي، غير هادي. الله يعطيك الستر الا ما يا سيدي ربي، غير هادي خلينا سميتو. وديك الساعة يحله. المهم يحله. المهم التطورات ديال المباراة ديال فرنسا، المهم المنتخب راه ما غاديش يخلي من جهته، راه مستعدين والتشكيله ديالهم والفرنسيين حتى هما. المهم حنا يشدوا لنا ديك، المهم الحراسة راه غادي تكون وغادي تكون ان شاء الله. وانا تايقه في المنتخب المغربي، ونتمنى من الله يا ربي ما تخيبنيش، يا ربي ما تخيبش كامل. ويا الناس تبارك الله في العمرة دايرين عمره على قبل المنتخب، ماشي على المنتخب، راه دايرين بحال على الاسلام ديالنا، على الاسلام ديالنا دايرين. تصور تبارك الله صلى النبي، الناس راه دايرين عمره، راه تبارك الله صلى النبي راه اكبر دولة عربية اسلامية تبارك الله صلى النبي، اكبر دولة اسلاميه. تبارك الله صلى النبي، راه القران تلقي الماتش ديال المنتخب تيتفرجوا فيه وتيطلقوا القران، راه جميع التواصل وسائل التواصل الاجتماعي تبارك الله صلى النبي تتهتف بينا. ودابا تبارك الله صلى النبي راه وليتي تتحيا انك تقول انك انت مغربي، تتشرف راسك انك تقول لك انت مغربي. تصوري راه تيفرحوا، وتصوري المونديال بلا منتخب مغربي، بلا جمهور مغربي، اما مونديالش اخوتي. صراحة راه الشعب المغربي عطى واحد الاكل واحد الطعم، ما نكذبش عليك. المغاربة تبارك الله صافي، عرفتي الاعراس كي تيدوزو ديال المغاربه، عرفتي كي تيدوزو ناشطين، وراه هكاك قطر اخوتي، هكاك قطر. المهم اخوتي انا كلمة لا اله الا الله، يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي توصل المبتغى ديالنا. هي اليوم سيدي ربي، اليوم مو الغدا ان شاء الله وبتغدى، ولكن هي اليوم بغيتك سيدي ربي غير هادي، غير هادي. المهم يا سيدي ربي انا كما تنشوف تنطلب اي واحد من البيت ديالو، خارج البيت ديالو، في قطر سميتو بيتهم، يديروا ليه السوسه في ودنو بهذيك كلمة لا اله الا الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. تصوروا ما غاديش يحمل راسو، خاصنا نصيفطوه مريض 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 مريض، خاصنا نصيفطوه. المهم اخوتي كما تشوفوا انا ان شاء الله اليوم غادي نسجل الماتش لا قطاس ماشي كلشي، لانني انا تنكون في واحد الحالة ماشي طبيعية خوتي، ما تنكونش في واحد الحالة ماشي طبيعية، ما قدرتش نصور. المهم كما تشوفوا خوتي انا بغيت نتمنى هذا طلب وبغيت حتى انا نشارك فيه، لان كاع الناس اللي في ديورهم، خارج ديورهم، في قهاوي، في الملعب، في خارج الملعب، بغيتهم يقولوا كلمة لا اله الا الله محمد رسول الله، لانه هو هان الرسول صلى الله عليه وسلم اللي تيعسف على الدين ديالنا، خصنا نعسفوا عليه. الصرف جا خوتي تلعب بين يدينا، جات بين يدينا، ما يمكنش خوتي ما ردوش لي الصرف. ويلي هو قال لك خصيصا هاد المباراة هو بيجي بيحضر ليها، هو خصيصا هاد المباراه، فهمتي؟ قال لك بيفرحوا هما فاش ربحوا مع تاهلوا النصف، قال لي ما انا ما غاديش نحتفل حتى هذا الماتش هو المهم، حتى نربحوا هذا الماتش اللي نحتفلوا. المهم اخوتي حنا عمرنا خوتي ما دينا الكاس، وسيدي ربي حنا ماشي زعما وصلنا للكاس، حنا غندوزو نتاهلوا، بارك علينا خوتي. المهم اخوتي كما تشوفوا هذا la vidéo ديالي ديال اليوم، نتمنى خوتي توحدوا كلمة لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما تشبعيش منها اختي، ما تشبعيش منها، قوليها قوليها قوليها، راه لا ضاقت عليك الوقت تقولي لا اله الا الله محمد رسول الله، سميتو ترخفات عليك الوقت تقولي كلمه. ولكن دابا يا خوتي حنا ديك غير الجمهور اللي في ال terrain ما تصفروش، ما تصفروش ديك الكلمات اللي بتقول تصفروا، وحدوا كلمة لا اله الا محمد رسول الله، لا اله الا محمد رسول الله. المهم هذا message ديالي حتى انا، بانني انا في مواقع التواصل الاجتماعي من هذا الفيديو بغيت ان شاء الله انا نوصل صوتي. يلا خوتي مع السلامه، الى اللقاء، وان شاء الله نشوفوا في العشية المباراة ديالها. يلا خوتي بسلامه.